Bonjour et bienvenue à tous. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner. Et si vous avez une question, n'hésitez pas de la poser au niveau des commentaires. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va voir des exercices concernant le cours, la formation des roches magmatiques. في فيديو اليوم سوف نرى مجموعة من التمارين الخاصة بدرس تشكل الصخور الصهارية. Exercice 1. Définissez les termes suivants. عرف المصطلحات التالية. Structure grenue. بنية محببة. Structure microlithique. بنية ميكروليتية. Cristal باللورة. Magma الصهارة. Lave اللافا. Roche volcanique صخرة بركانية. Roche plutonique صخرة بلوتونية. Roche magmatique صخرة صهارية. غادي نبداو بأول مصطلح structure grenue. C'est la structure d'une roche magmatique plutonique. La roche est constituée dans sa totalité de cristaux. Absence de pâte vitreuse. بالنسبة للبنية المحببة فهي البنية اللي كتميز الصخور الصهارية البلوتونية. الصخرة في هذه الحالة كتكون تتكون فقط من بلورات، معناتها أن كيكون غياب ديال العجين الزجاجي لا بات فيتروز، أو اللي كنسميوه لو فيغ فولكانيك الزجاج البركاني. لأن هنا عندنا عينة ديال صخرة عندها بنية محببة اللي هي الكابرو، وعندنا أيضا اون لاماس دونك صفيحة دقيقة ديال هاد الصخرة ملاحظة بواسطة المجهر، واللي كتبين ليا فقط وجود بلورات اللي هي بلورات البيروكسين والبلاجيوكلاز. Structure microlithique. Structure d'une roche magmatique volcanique. La roche est constituée de cristaux de différentes tailles noyés dans une pâte vitreuse. بالنسبة للبنية الميكروليتية فهي بنية كتميز الصخور الصهارية البركانية. في هذه الحالة الصخرة تتكون من بلورات مختلفة القد، وهذه البلورات كتكون موجودة أو محاطة في واحد المادة كتسمى بالعجين الزجاجي. إذن هنا عندنا مثال ديال صخرة لها بنية ميكروليتية اللي هي صخرة البازلت، وكما كنلاحظوا من خلال الملاحظة المجهرية ديال لاماس ديال الصفيحة الدقيقة ديال البازلت وجود بلورات كبيرة متوسطة وصغيرة القد، إضافة إلى وجود لابات فيتروز أي العجين الزجاجي أو اللي كنسميوه لو فيغ فولكانيك الزجاج البركاني، وهو اللي كيظهر في الملاحظة باللون الأسود. Cristal. Élément solide constituant une roche visible à l'œil nu ou au microscope. Il appartient à une espèce chimique appelée minéral. البلورة هي عبارة عن عنصر صلب يكون الصخور، يرى بالعين المجردة أو بواسطة المجهر، وهو ينتمي إلى المعادن. عندنا هنا مثال ديال البلورة اللي هي الأوليفين، كنلاحظوها مثلا على مستوى صخرة البازلت وكتكون محاطة بالعجين الزجاجي، أو مثلا في الصخرة ديال بيريدوتيت اللي كتكون فقط كتكون من بلورات اللي من بينها بلورات الأوليفين. Magma. Mélange de roches totalement ou partiellement fondues et de gaz. الصهارة هي عبارة عن خليط من الصخور المنصهرة جزئيا أو كليا إضافة إلى الغازات. كما كنعرفوا فالصهارة تنتج عن الانصهار الجزئي للرداء دونك لا فيزيون بارسيال دو مونتو، وكتصعد هاد الصهارة عبر الشقوق نحو الأعلى. Lave. C'est le magma libéré de ces gaz une fois en surface. On peut dire que la lave est égale au magma moins gaz. بالنسبة لللافا فهي الصهارة التي تحررت من الغازات عندما تصل نحو السطح. لأن اللافا هي عبارة عن الصهارة ناقص الغازات. Roche volcanique effusive. C'est une roche magmatique qui arrive en surface lors d'une éruption volcanique et qui résulte du refroidissement rapide de la lave. إذن تعريف الصخرة البركانية فهي صخرة صهارية تصل نحو السطح بسبب واحد الاندفاع بركاني، وهي تنتج عن التبريد السريع لللافا. عندنا هنا مثال ديال صخور بركانية اللي هي صخرة البازلت، وعندنا مثال ديال صخرة الأنديزيت. Roche plutonique intrusive.
Roche magmatique dont le magma se solidifie totalement en profondeur sans atteindre la surface. بالنسبة للصخور البلوطونية فهي عبارة عن صخور صهارية، لكن في هذه الحالة الصهارة تتصلب كليا في العمق، معناتها أن الصهارة ما كتوصلش للسطح، عملية تصلبها تحدث في العمق فقط. عندنا مثال ديال صخرة الغابرو اللي كنلقاوها في مناطق الاتساع. بالنسبة للغرانيت فهي صخرة كنلقاوها في مناطق التمر. Roche magmatique. C'est une roche issue du refroidissement du magma. Lorsque le refroidissement est en profondeur, on parle d'une roche plutonique. Lorsque le refroidissement est en surface, on parle de roche volcanique. بالنسبة للصخرة الصهارية فهي صخرة تنتج عن تبريد الصهارة. إلا وقع التبريد في العمق فكنحصلوا على صخرة بلوطونية بحال المثال ديال الغرانيت، وإلا التبريد وقع في السطح اون سيرفاس فهنا كنهضروا على الصخور البركانية بحال المثال ديال الانديزيت. وهنا في هذه الحالة الصخرتين معا هادو كنلقاوهم في مناطق التمر، غير هي الغرانيت كما قلنا كيتشكل فقط عن طريق تبريد الصهارة في العمق، بينما صخرة الانديزيت تنتج عن تبريد الصهارة عبر 3 مراحل في العمق خلال صعود الصهارة والسطح. Exercice 2. Répondez par vrai ou faux. Les roches volcaniques sont entièrement cristallisées. الصخور البركانية تكون كاملة التبلور. Donc c'est faux. الصخور البركانية كيكون فيها العجين الزجاجي اللي هو مادة غير متبلورة. Le granit et l'andésite se forment à partir du même magma au niveau des zones de subduction. صخرة الجرانيت والانديزيت كيتشكلوا انطلاقا من نفس الصهارة على مستوى مناطق التمر. طبعا صحيح حنا عاد شفنا في التعاريف هاد الصخرتين. Le basalte provient du refroidissement d'une lave visqueuse. البازالت ينتج عن تبريد اللافا اللزيجة. Donc c'est faux لأن البازالت كينتج على تبريد اللافا اللي كتكون مائعة fluide. Le refroidissement lent du magma en profondeur aboutit à la formation des microlithes. التبريد البطيء للصهارة في العمق يؤدي إلى تشكل الميكروليتات. donc c'est faux لأن الميكروليتات كينتجوا عن التبريد اللي كيكون سريع نسبيا وذلك خلال صعود الصهارة. La structure microlithique du basalte est due au refroidissement du magma en 3 étapes. البنية الميكروليتية للبازالت تنتج عن تبريد الصهارة في 3 مراحل. donc c'est vrai. Exercice 3. Associez par des flèches les éléments des ensembles suivants selon la relation qui les regroupe. إذا غنبداو بالانسومبل 1. عندنا structure microlithique بنية ميكروليتية. 2 غابرو إذا صخرة الغابرو. 3 انديزيت صخرة الانديزيت. 4 structure grenue بنية محببة. Ensemble 2. A se caractérise par des cristaux jointifs entre eux. تتميز ببلورات متماسكة فيما بينها. B. Roche magmatique à structure grenue, elle fait partie de la lithosphère océanique. الصخرة الصهارية لها بنية محببة وهي تنتمي للغلاف الصخري المحيطي. C. Se caractérise par des cristaux de différentes tailles et une pâte de verre. تتميز ببلورات مختلفة القد وبوجود عجين زجاجي. D. Roche volcanique à structure microlithique, elle se forme au niveau des zones de subduction. صخرة بركانية لها بنية ميكروليتية تتشكل على مستوى مناطق التمر. غادي نبداو بربط العناصر مع بعضها البعض وغادي نبداو بلا ستركتور ميكروليتيك بنية ميكروليتية. لأن إلا لاحظنا بي و دي ميغاديش يمكن يكونوا الجواب صحيح لأن عندنا غوش دونك البنية ليست صخرة. بقات لنا أ و سي. دونك نبداو بأ. se caractérise par des cristaux jointifs entre eux. تتميز ببلورات متماسكة فيما بينها. و سي تتميز ببلورات مختلفة القد وبعجين زجاجي. دونك الإجابة الصحيحة هي السي حيت البنية الميكروليتية كتميز بوجود بلورات مختلفة القد وعجين زجاجي. غندوزو للكابرو. دونك الكابرو عبارة عن صخرة دونك غتكون يا بي يا دي. اللي كنعرفوه على الكابرو هي أن الصخرة عندها بنية محببة. سي اون روش ماغماتيك à structure grenée. donc شوفوا بي
roche magmatique à structure grenue, elle fait partie de la lithosphère océanique, donc جوج مع B. 3 انديزيت دونك بقات لنا الاجابه اللي هي دي، فهي صخره بركانيه لها بنيه ميكروليتيه وكنلقاوها في مناطق التمر. واخيرا ستركتور غروني، بنيه محببه مع A se caractérise par des cristaux jointifs entre eux، إذن وجود بلورات متماسكه فيما بينها. هذا هو الجواب الصحيح. Exercice 4. La figure suivante représente les structures de deux roches magmatiques. إذن عندنا صورة كتبين لنا بنية صخرتين صهاريتين. غنبداو بلا première question. Déterminer les structures représentées par les lames minces 1 et 2. يعني خصنا نحددو البنية ديال هاد الصخرتين. غادي نبداو بلا لام مانس اللي هي الأولى. كنلاحظو عندنا فيغ اي بلاجيوكلاز، دونك كاين بلورات وكاين عجين زجاجي، دونك كنظن واضحة الإجابة. دونك لا ستركتور دو لا روش نيميرو 1 ميكروليتيك، دونك بنية ميكروليتية. بالنسبة ل2 كنلاحظو فقط وجود البلورات البيروكسين بلاجيوكلاز وما كاينش عجين زجاجي، دونك لا ستركتور دو لا روش 2 est grenue محببة. Que nous indique la structure de la roche numéro 1 en ce qui concerne le mode de formation de cette roche؟ على ماذا تدل بنية الصخرة الأولى فيما يخص طريقة تشكل هذه الصخرة؟ لأن بما أن عندنا لو فيغ فولكانيك العجين وعندنا البلورات، فنقدروا نقولوا بأن التبريد ديال هذه الصخرة تم عبر مراحل، donc 2 temps de cristallisation en profondeur puis sous la mer. إذن التبريد وقع في العمق وعلى مستوى الماء. 3. Dessiner un schéma qui explique le mode de la formation de la roche numéro 1. دونك خصنا نرسمو واحد الرسم تفسيري كيبين لنا طريقة تشكل الصخرة رقم 1. لأن هنا عندنا واحد الرسم مبسط كنلاحظوا بأننا مثلنا العمق اون بروفوندور، دونك كيكون عندنا ان ريفخواديسمون لون، واحد التبريد اللي هو بطيء وخلاله غادي يتشكلوا البلورات اللي كتكون كبيرة القد. في السطح عندنا الماء غيكون ان ريفخواديسمون غابيد، تبريد سريع، واللي خلاله ما تبقى من الصهارة غادي يتحول لعجين زجاجي، دونك لا بات فيتريز. وداكشي علاش كتكون عندنا بنية ميكروليتية. Exercice 5. À partir des documents 1 et 2, déterminez en justifiant votre réponse les structures du basalte et du gabbro. انطلاقا من الوثيقتين 1 و 2 خصنا نحددو مع التعليل بنية هاتين الصخرتين. لأن غادي نبداو بصخرة البازالت. دوكيمون 1 كنلاحظوا بأن عندنا بيروكسين أوليفين بلاجيوكلاز اللي هي عبارة عن بلورات، وعندنا لو فيغ العجين الزجاجي. دونك لو بازالت a une structure microlithique، له بنية ميكروليتية، puisque la lame mince du document montre des cristaux de différentes tailles noyés dans une pâte de verre. الملاحظة ديال الصفيحة الدقيقة كتبين لي وجود بلورات مختلفة القد، وهاد البلورات كتكون محاطة بعجين زجاجي، وبالطبع فكنهضروا في هاد الحالة على البنية الميكروليتية. لو غابرو، بالنسبة للغابرو كنلاحظوا من خلال الدوكيمون كاين فقط بلورات أوليفين بيروكسين فلسبات بلاجيوكلاز، دونك اون بو دير كو لو غابرو ا اون ستركتور غرونو. الغابرو له بنية محببة. علاش؟ لأن لا لام مانس كتبين ليا دي كريستو جوانتيف اون ابسونس دو بات فيتروز، كاينين فقط بلورات متماسكة مع غياب العجين الزجاجي. 2. En justifiant votre réponse, déterminez parmi les deux roches celle qui est plutonique et celle qui est volcanique. يجب أن نحدد انطلاقا من هاد الصخرتين شكون هي الصخرة البلوتونية وشكون هي الصخرة البركانية مع التعليل. اللي كنعرفو هو أن لا ستركتور غرونو est caractéristique des roches magmatiques plutoniques. البنية المحببة كتميز ليا الصخور الصهارية البلوتونية. إذن في هاد الحالة فغنهضرو على صخرة الغابرو لأن هي اللي عندها بنية محببة. La structure microlithique est caractéristique des roches magmatiques volcaniques, donc c'est le cas du basalte. البنية الميكروليتية كتميز ليا الصخور الصهارية البركانية، وبالتالي غنقولوا أن صخرة البازالت هي صخرة بركانية. 3. Déterminer pour chacune des deux roches le mode de refroidissement et de la solidification du magma.
لأن بالنسبة لكل صخرة غادي نحددو طريقة تبريد الصهارة. غادي نبداو بالغابرو. Pour le gabbro, le magma se refroidit et se solidifie totalement en profondeur sans atteindre la surface. كما شفنا من خلال التمرين فصخرة الغابرو عندها بنية محببة. شو معنات بنية محببة؟ يعني أنك تكون فقط من بلورات، وباش كنحصلوا على هذه البنية فتبريد الصهارة يتم كليا في العمق، الصهارة لا تصل إلى السطح. بالنسبة للبازالت فتبريد الصهارة كيتم في 3 ديال المراحل. أول مرحلة refroidissement lent en profondeur formation de gros cristaux، كيكون عندي تبريد بطيء في العمق حيث كيتكونوا لي البلورات الكبيرة. 2 refroidissement plus rapide dans une profondeur moins importante formation des petits cristaux، لأن خلال صعود الصهارة نحو السطح كيوقع ليه تبريد سريع نسبيا وبالتالي كيتكونوا لنا البلورات صغيرة القد. 3 refroidissement très rapide en surface formation de la pâte vitreuse، يعني عندما كتوصل الصهارة للسطح في هذه الحالة فهي كتصل بمياه البحر اللي كتكون باردة وبالتالي غيكون عندي تبريد جد سريع مما سيؤدي إلى تشكل العجين الزجاجي. داكشي علاش كنلقاو بلورات مختلفة القد محاطة بالعجين. كنهضروا في هذه الحالة كما قلنا على البنية الميكروليتية. J'espère que vous avez bien compris. Merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine vidéo.